يا الله وينه؟ دايما بكون هون. شكل اليوم ما رح اكل اندومي، وهون كمان ما في. شو الحل؟ خليني اسأل هاي الصبية الحلوة. إذا سمحتي، إذا سمحتي، عم تحكي معي؟ لا، على الحيط اللي وراكي. عفوا، عم بمزح، بس بدي أسألك، بتعرفي وين مكان الاندومي؟ بتلاقيه بآخر الممر من هون. شكرا. نامي واحلمي إذا بتلاقيه. يا رب لاقيه. شو هاد كمان؟ وينه؟ ما عم لاقيه. أتشو أتشو، لك ما بتعرفوا إني معي تحسس. وين بدي ألف هلا أرجع؟ إن شاء الله لاقيه هون. شو هاد؟ منظفات؟ كله منظفات، ما في اندومي. أنا فرجيها دلتني على المكان الخطأ. شو هالحظ؟ خليني أشوف هون. إلا يا ماما، بكفة نوع، باقي لي شوية أغراض. يا رب لاقيه هون. كمان ما في. يلا يا ماما، الاندومي أهم شي. مين قال لك الاندومي أهم شي؟ عن جد جننتني. شو حكوا؟ اندومي؟ امشي لنجيبه وارجع اكمل اغراضي، لانك عن جد جننتني. هاي هاي، خليني الحقهم. كأنه كان هون. شو؟ مش ملاقينه؟ لا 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 لا. ماما ماما، أنا بعرف وينه، تعالي لأدلك. استنوني. هيا هيا ماما، لقيته. بعدولي بعدولي، أنا أنا. عالم الأندومي. انت شو جابك لهون؟ بدي اشتري أنا الأول. تعرف تسكت؟ صار ساعة عم دور عليه. يا ماما، اجيتك يا أمي. ماما شوفيها، قال منعتني اشتري اندومي. خليني اجيب السلة واجي بسرعة. بسرعة بسرعة بعدولي. wow، أذكى نكهة. ماما رح تخلصهم كلهم. مش معقول، اصبر شوي. ماما شوفي أخذتهم كلهم، بتقولي لي اصبر؟